بسم الله. ان شاء الله غنبداو دابا البارتيه ديال باكي دوند. غنشرح لكم ندير لكم واحد الرابيل ديال باكي دوند باش تفهموا بعدا شنو علاش كنهضروا على هاد باكي دوند. غنديروا واحد باكي دوند، واحد باكي. شنو هي هاد الباكي دوند؟ هاد الباكي دوند هي سيتون سيبربوزيسيون ديال لي زومبلان. بحال شدي شي واحد برميل ولا شي خنشه ولا اي حاجه عمرتيها بلي زومبلان، هادي كتعطيك باكي كنسميوه باكي د فلور ولا باكي ديال شي لعيبه. بحال شدينا اوند معرفه بالموجه ديالها هادي، ياك غنزيدو عليها واحد الاوند صغيره هكا، غنزيدو عليها واحد الاوند كبيره غتعطينا واحد الباكي، واحد الاوند دايره بحال هكا. هذا هو الباكي دوند، هذا هو الباكي دوند. هاد الباكي دوند عنده جوج احتمالات: يا يكون لو نومبر ديال هاد لي باكي يكونوا فيني، يعطيهم لكم في التمرين فيني ولا انفيني. الا كان لو نومبر فيني سي لو نومبر دوند اي فيني، تتكون لا فورم ديال لا فونكسيون دوند. انتما عارفين لا فونكسيون دوند كتكتب على الشكل بسي دو اكس مثلا. المهم انا نعطيكم بعدا فونكسيون دوند اون جينيرال في دو اكس اي دو تي. كي كتكتب على شكل امبليتود ا زيرو في اكسبونونسيال اي مثلا ك اكس موان اوميغا تي. الا اعتبرنا ان لوند غاديه في واحد لاكس اكس، غاديه في اكس، حيت هنا راه اون جينيرال كتكون ك فوا ار برودوي سكالير. اون جينيرال قريتوها في الكتريسيتي 3. لا ماشي بالكتريسيتي 3، قريتوها في الكترو ستاتيك. هذه هي اللوند. دونك قلنا لو نومبر فيني سي لو نومبر فيني حنا في هاد الحاله. كيفاش تكتب لا فونكسيون دوند؟ كتكتب على شكل بسي دو اكس، كتكون بسي دو اكس اي دو تي. كتكتب على شكل لا سوماسيون ديال جي دوكا سور لا راسين ديال دو بي. خصكم تعقلوا على هادي في ليكسبونونسيال اي كا اكس موان اوميغا تي. هادي الا كان لو نومبر فيني، هنا فيني ياك. الا كان لو نومبر انفيني سي لو نومبر دوند est infini. كي تكتب هاد الشكل هنا هنا لاحظتوا سوماسيون كتبدا من كا من زيرو لانفيني. دونك شي حاجه ديسكري سوماسيون، شي حاجه فهمتي ماشي كونتيني. اما الا كان انفيني تكون بحال شي حاجه كونتيني، بحال شي سيرفاس. فهمتي؟ حتى في التعريف ديال الماط شنو هي السيرفاس؟ هي عباره عن انتيغرال بسي دو اكس دو تي. لا فورم ديالها كتكون هي ان سور لا راسين ديال دو بي في الانتيغرال من مول لانفيني بلس لانفيني ما عرفناش شحال انفيني ديال لي زوند في جي دوكا في اكسبونونسيال اي كا اكس و اوميغا تي. غير هنايا كونتيني، هنا لو نومبر انفيني انفيني. ما عرفتش ندير لكم غير واحد رابي. دابا غنشوفو هاد سميتها هاد بسي، هاد جي دوكا. جي دوكا شنو كتلعب الدور؟ هاد جي دوكا سي اون ترانسفورمي د فوري. انا دابا غندخل للكوانتيك ديال بسي، ترانسفورمي د فوري ديال بسي. دابا هاد جي دوكا خصنا نعرفوها اون فونكسيون دوكا كي تترسم وكيفاش المعلومات ديالها. دابا هاد جي دوكا تتاخد واحد لا فورم غوسيان، كيتسمى فورم غوسيان جي دوكا اون فونكسيون دوكا. الشكل ديال الغوسيان كتكون بحال هكا، شي حاجه بحال هكا. كتكون عندها واحد الماكسيموم، هاد الماكسيموم كيسميوه كا زيرو في التمارين. هذا كتكون واحد كا زيرو بلس إبسيلون تيسميوه دلتا كا سير دو لي داير ليكم. هنايا كا زيرو موان دلتا كا سير دو، حيت نقصنا هنايا ونزلنا صافي. كتكون عندها واحد لومبليتود. هذا بخصوص ديال باكي دوند. دابا نجيو للتمرين ديالنا، نبداو في التمرين ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. التمرين ديالنا قال لك
on considère un paquet d'ondes psi de x0 défini à l'instant t égale à 0 par la superposition de 3 ondes planes. عطاك 3 ديال لي زوند بلان بحال الباكي فيه 3 د لي زوند de forme J de K sur racine de P exponentielle I kx de vecteur d'onde. عطاك 3 فيكتور دوند هما اللي شرحت دابا. غنشرح شنو عطاك باش تعرف شنو كاين. عطاك ان هادي هي جي دو كا اون فونكسيون دو كا، ياك قلنا هادي تاخد فورم غوسيان، ها هي عندها كا زيرو 3 فيكتور هاد وعندنا هنا سماوها لك هادي كا زيرو بليس دلتا كا سيغ دو، هنايا كا زيرو موان دلتا كا سيغ دو. وشنو قالك من بعد عاوتاني؟ قالك où J de K est une fonction régulière dont le modèle présente un maximum en K égale à 0. هادشي اللي قلنا K 0 في الماكسيموم. la logarithme hauteur a pour valeur delta K. هادي هي دلتا K logarithme hauteur صافي. وعطاك قبل بعدا قالك لور امبليتود، عطاك لي زامبليتود شنو هما 1، عطاك هذا 1 وعطاك هنايا ان دومي النص. شنو بحال شنو بغا يقولك في هاد التمرين؟ بغا يقولك ان جي دو كا زيرو الصورة ديال كا زيرو هي واحد، وبغا يقولك ان جي دو كا زيرو بليس دلتا كا سير دو كتساوي ان دومي، وكتساوي تا هادي نفس الصورة اللي كاينة هنا هي اللي كاينة هنا. هانتوما الصورة ديال هادي هي ان دومي موان دلتا كا سير دو صافي. دابا هاد ان دومي شنو كتمثل بالنسبة لجي دو كا زيرو؟ إلا قسمنا هنا على جوج تا هنا نقسمو على جوج، يعني هاد ان دومي راه هي جي دو كا زيرو سير دو، يعني فيما شفنا هادي نعوضوها بجي دو كا زيرو سير دو. قالك في السؤال مونطخ يكون ان بسي دو اكس زيرو كتساوي واحد اللعيبة، بين ان بسي دو اكس تي ايكال زيرو كتساوي جي دو كا زيرو سور لا راسين ديال دو بي اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس فاكتور دو ان بليس كوس دلتا كا سير دو فوا اكس. غنبينو هادي نطلقو حنا بلي زوند. شرا عندنا من اونط؟ قلنا عندنا 3 ديال لي زوند بلان، يعني كيفاش داير لو نومبر فيني، يعني بسي دو اكس اي قالك زدتها نعوضوها بزيرو اي زيرو شحال غتساوي؟ قلنا لا سوماسيون ديال جي دوكا هي لا سوماسيون ديال جي دوكا سور لا راسين دو دو بي في اكسبونونسيال اي كا اكس. هنا كا فيها 3 لي فيكتور، عندنا كا بحال كتسمى من زيرو حتى ل3 لي زوند. هنا حيدنا تي، بارتي ديال تي مكاينش، تي ايكال زيرو. غنابليكيو هاد لا فورمول، يعني بسي دو اكس اي زيرو شحال كتساوي؟ قالك عندنا ثلاثة بور كا زيرو و بور كا زيرو بليس بور كا زيرو بور كا زيرو بليس ديال كا سير دو و بور كا زيرو موان ديال كا سير دو. بحال ديك كا كتاخد 3 القياس، 3 ديال سميتو 3 لي فاريابل. دابا غنعوضو شنو غنلقى بهاد الغولاسيون. بور كا ايكال زيرو نبداو بكا ايكال زيرو، غنعوضو كا بكا زيرو هي جي دو كا زيرو على راسين دو دو بي اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس. ها الاولى الاون الثانية بليس، دابا غنعوضو كا زيرو بليس دلتا كا سيغ دو بليس جي دو كا زيرو بليس دلتا كا سير دو سير لا راسين دو بي. فيما شفنا كنعوضوها بكا زيرو بليس دلتا كا سير دو في اكسبونونسيال اي كا زيرو بليس دلتا كا سير دو فوا اكس. هادي هي لا فونكسيون تنعوضو فيها هادي باش تعرفو شنو تنديرو. بليس الاون الثالثة حتى عندنا 3 ديال لي زوند موان دلتا كا سير دو سير لا راسين دو دو بي في اكسبونونسيال اي كا زيرو موان دلتا كا سير دو فوا اكس. هاهما 3 لي زوند، باكي دوند فيه 3 ديال لي زوند. دابا سميتو لو تيرم غنحسبوه ونلقاو داكشي اللي بغاوه. دونك دابا بسي دو اكس اي زيرو شحال تساوي؟ هي جي دو كا زيرو سور راسين دو دو بي في اكسبونونسيال اي كا زيرو اكس بليس شحال قلنا هادي كيساوي؟ قلنا هذا هو جي دو كا زيرو سير دو، ها هي شرحتها لكم هنايا
plus G de K0 sur 2 la racine de 2P. في اكسبونسيال، هاد الاكسبونسيال غنفرقو هاد الاكسبونسيال غنفرقو. اكسبونسيال اي K0 x في اكسبونسيال اي دلتا K sur 2 fois x. Plus G de K0 sur 2 racine de P اكسبونسيال اي K0 x تا هو غنفرقو هاد الاوند ديال الاوند الاخرانية في اكسبونسيال موان اي دلتا K sur 2 fois x. دابا شنو قالك هنا في لو تيرم اللي كنبينو معمين بهاد لو تيرم، حتى حنا غنعملو بهاد لو تيرم. يعني سي دو اكس اي زيرو شحال تساوي جي دو K0 sur 2 racine de P في اكسبونسيال اي K0 x فاكتور دو 1 بلس. دابا عملنا بهادي، يعني شنو غتبقى اكسبونسيال اي دلتا K sur 2 fois x sur 2. هادي اللي غتبقى، هذا مع هاد الجوج بلس اكسبونسيال موان اي دلتا K sur 2 fois x كاينه موان هنا sur 2. هذا شنو هو؟ هذا هو الكوسينيس ديال دلتا K sur 2 fois x. هادشي اللي بغاو هما. دابا حنا وصلنا ليه. دابا غنعوضو غنلقاو لو تيرم ديالنا. دونك فينالمون غنلقاو سي دو اكس اي زيرو كتساوي جي دو K0 sur لا راسين ديال 2 بي فاكتور دو 1 بلس كوسينيس ديال دلتا K sur 2 fois x. نتمنىكم تكونوا فهمتوا هاد لي زيتاب هادو. غنحبسو هنايا. البارتي الاولى تقريبا ساليناها، مونطرينا على هاد لا فونكسيون. كنتمنى ان كلشي يشوف هاد الفيديو، بارطاجيو كاع لي فاكولتي باش كلشي يستافد معنا. نتوما كتعاونوني بلي زابوني وانا كنزيد في العمل ديالي، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.